واش عمرك سولتي شحال كتخرج التقديه في الاسبوع الا كنتي طالبه في ايطاليا؟ بالنسبة ليا كنوجد التقديه ديال السيمانة كل سبت، كنبدا ديما بسوق السبت. الخضر كتكون fraîche وكلها غير باورو. صرفت 10 اورو ما بين الخضرة وال dessert. من بعد كنمشي عند الجزار المغربي، كنشري دجاج ولا لحم على حسب اشنو باغية نطيب في السيمانة ونضمن انها حلال. وهكا نكون وجدت ماكله ديال الاسبوع بلا ما نرجع كل نهار. خديت كبده ودجاج تقامت عليا تقريبا 12 اورو. ودابا نجيو للجزء اللي كيدير الفرق اللي هو ال supermarché. ولكن قبل ما نبدا خاصكم تعرفوا حاجة مهمة، ال budget ديالي هو 50 اورو، يعني خاصني نكون مركزه وما نطيحش في الفخ. لا غير هادي ماشي مشكل اللي شريت هادي، كنشد غير الضروري فحال الحليب، فحال الفرماج، فحال البيض، فحال الدقيق، حيت انا كنعجن الخبز في الدار، وحوايج بطبيعة الحال اللي خاصيني في الدار. في ليدل ولا اوروسبين كتلقى كلشي بثمن معقول والجودة كتكون زوينه، وبتقريبا 25 اورو قدرت نكمل التقديه ديال الاسبوع ديالي كامله. وهنا كنوقف وكنقول واو، ب 50 اورو قدرت نوجد ماكله ديال الاسبوع كامله، ناكل مزيان وما نضغطش على راسي. الخلاصة، التقديه ماشي غير في الصرف، راها في التنظيم وشوية الذكاء. كتبوا لي في ال comments الا عجبكم هذا النوع ديال les reels، ديروا like و follow باش نشارك معكم حياتي كطالبه في ايطاليا.